إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين عباد الله، إن الله سبحانه وتعالى أرسل إلينا أفضل رسله وأنزل عليه خير كتبه، وبين الله سبحانه وتعالى الغاية من إنزال القرآن، فقال الله سبحانه وتعالى: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. معاشر الإخوة، ربي سبحانه وتعالى اسكنغد أفضل الرسل وهو نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، واستهود خاص أفضل الكتب وهو القرآن الكريم. ثم يسبيننا ربي سبحانه وتعالى ما يمد يسك القرآن فقال الله سبحانه يقال عز وجل ذي القرآن: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته. الحكمة يزيد يسك ربي سبحانه وتعالى القرآن باش الضبان يوذان، باش تأمل يوذان، باش تفكان مليح أضغان مليح القرآن، باش تزيتي سين العلم هذه سين الأحكام. وذنيتا مدام يسبيانا غربي سبحانه وتعالى السبب يزيد يسك القرآن، فهذا يدل على الحث على تدبر القرآن. ونيتا ذي سجن بيان باش أنفكا مليح أنغزا مليح ذي القرآن. ويبين النبي صلى الله عليه وسلم أيضا فضل تعلم القرآن. يسبين النبي صلى الله عليه وسلم الفضل من غيغان القرآن، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. أخرجه البخاري في الصحيح. قال النبي صلى الله عليه وسلم: كأفضل يوذان أحسن يوذان إني غير مزن القرآن ثم سرمزن يحد النغني. وتعلم القرآن أيها الإخوة الكرام أرمزن القرآن، سواء أترمز القراءة القرآن، والمقصود الأعظم والأجل مشيقة شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله أترمز المعاني القرآن باش الإيمان نشر يقوى، باش تستنبط، باش تستفدد العلم زي القرآن. وكذلك أيها الإخوة الكرام سئلت أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها عن خلق النبي صلى الله عليه وسلم. توسقسا عائشة رضي الله عنها يسقسا يجن خلق النبي صلى الله عليه وسلم، خل معاملة النبي صلى الله عليه وسلم. فقالت عائشة رضي الله عنها: إن خلق نبي الله صلى الله عليه وسلم كان القرآن. أخرجه الإمام مسلم في الصحيح. فمستقسان عائشة رضي الله عنها أن نسممش تغى الخلق النبي صلى الله عليه وسلم، فالناس نقال خلق الناس تغد القرآن، يعني المعاملة النبي صلى الله عليه وسلم يتجزي القرآن، يبدغى الحدود الناس من يحجر صداب بيه يتقث النبي صلى الله عليه وسلم، من حارم صداب بيه يتبع عادة النبي صلى الله عليه وسلم. وكذلك
يكسي الدروس ذي العبر ذي القصص ذي الأمثال يديذك الله سبحانه وتعالى ذي القرآن. ويقول أيضا عبد الله بن مسعود رضي الله عنه يقاج صحابي النغني قانس عبد الله بن مسعود يقارش من أراد العلم فليثور القرآن فإن فيه علم الأولين والآخرين. يقاو صحابي رضي الله عنه يقارش والنية الزن العلم فليثور القرآن فليفكر وليقرأ القرآن وذي درس القرآن يقصد يغزام لحظ القرآن لأن القرآن ذيس العلم يمزورا ذي نقورا. ونشن معاشر الإخوة خمين غزا ذي القرآن انت ذي نجن الصورة قانت الصورة لقمان ذي نجن الصورة ذي القرآن خصها الله سبحانه وتعالى إذ كاضي سجن الخبر إذ كاضي سجن الوصايا نجن الإنسان تغث من عباد الله الصالحين تغثجن الولي من أولياء الله المتقين. فذكر الله سبحانه وتعالى خبره في هذه الصورة صورة أنه مقال لقمان إذ كاضي الله سبحانه وتعالى شن الوصايا شن النصائح يوجهز انتو إثارة أنه مقال لقمان يجنميس. ولقمان ونتا أمام شق الحافظ ابن كثير رحمه الله كان رجلا صالحا ذا عبادة وحكمة عظيمة. فالرجل نيوني تغزقيو ذاني سبحانا تغزقيو ذان اتقنا ربي سبحانه وتعالى. وقبر ذان غديثك يا ربي سبحانه وتعالى الوصايا لقمان ذا النصائح لقمان إميس قبره انت ضايفك إن الله سبحانه وتعالى ولقد آتينا لقمان الحكمة. قبر ذا يسبين الله عز وجل وقبر ذا غاي خبا النصائح لقمان إميس إننا ولقد آتينا لقمان الحكمة. فلقمان تغثيج نتارس حكيم كان رجلا حكيما فقيها لأن الحكمة وضع الشيء في موضعها الصحيح. فالحكمة يتير الإنسان غص البصيرة إذ ماذا فاق جرح قض الباطل إذ ماذا فاق جامين ينفعن إذ ماذا الضاران إذ ماذا فارق جامين يصبحان إذ من ويحرين. فلقمان يسكسر ربي سبحانه وتعالى الحكمة يا ذي البصيرة يا ذي الفقه. والحكمة يتشيت الله سبحانه وتعالى الحكمة يتشيت الله عز وجل كما قال الله سبحانه وتعالى يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤتى الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. فالحكمة ذي التوفيق ذي الهداية مرض كفوس من الله سبحانه وتعالى. والنوم يتغيوش قيوشس الخير العظيم يوشس الخير الطاس مش إن الله سبحانه وتعالى ومن يؤتى الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. فما دام الإنسان ونتا تغف حكيم والله عز وجل يذكر القرآن أنه يكشف الحكمة ثم يذكر النصائح فلا بد اختدير انت النصائح ذي الوصايا ذي القدوة الأباء ذي المعلمين في تربية أبنائهم. فباش نرمز الأسلوب الصحيح لتربية الأبناء نستفد ذي الوصايا اللقمان لابنه. فأول الوصية فمزواروت إذ نصح لقمان ميس قال الله سبحانه وتعالى وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. اتضل الوصية فمزوات يوصى لقمان إميس. فبدأ بغرس العقيدة الصحيحة من زي بداية مزوا يبدأ الزويس العقيدة الصحيحة ذكورنس يسبيانس الأمور يجن تقصحنت في بداية الدعوة إلى توحيد الله تبارك وتعالى والتحذير من الشرك. وثانيتا انت في الطريق النبي صلى الله عليه وسلم بالدعوة إلى الله عز وجل. فالنبي صلى الله عليه وسلم الثانيتا في الطريق غاس وذي الأسلوب غاس غد دعوة الله عز وجل. النبي صلى الله عليه وسلم أميت غدي مكة قبل غي هاجر المدينة 10 سنين انت تدعى القوم الناس لا إله إلا الله 10 سنين انت يتحدى يوذان ذي الشرك بالله سبحانه وتعالى. وكذلك مي هاجر المدينة يستمر النبي صلى الله عليه وسلم في الدعوة إلى التوحيد والتحذير من الشرك. وهذا المقصود الأعظم من بعثة الرسل لأن السبب قران يجي يسكر ربي سبحانه وتعالى الرسل باش الدعوة التوحيد الله عز وجل والحذان الأمم من سن زي الشرك. يقول الله سبحانه وتعالى ولقد بعثنا في كل أمة رسولا قد نسكد قرج الأمة نسكد الرسول
أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. النبي صلى الله عليه وسلم أميسك معاذ بن جبل غا اليمن إن سأول الأمر غاثنا سعيد دعاتنا توحيد الله سبحانه وتعالى. وكذلك انتف أن الغاية والحكمة إذي خلق ربي سبحانه وتعالى الإنسان ذي الجن باش تعبد وحز. يقال الله سبحانه وتعالى ذي القرآن وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. قوى خرق الجن ذي الإنس إلا باش يعبدون الشوحذين. وكذلك انتف أن الرسل مرة ميدو سنغال الأقوى من سنغال الأمم من سن من توضى سنقان اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. فلقمان إقار سميس لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. غزال الوصف زي وصف الشرك. الشرك أكبر الظلم أخطر الظلم وأعظم الظلم هو تقذش ريش أقار ربي سبحانه وتعالى. لأن الظلم وضع الشيء في غير موضعه. الظلم هو تستسجن حاجد وتجبوذ قمشانس. فكذلك مادام الإنسان يتقل عبادة وتتشبه الله عز وجل وحدث يتقذي ساشريش فوانتا ذو الظلم. ويقى جاب ابن مسعود رضي الله عنه ابن مسعود قال لما نزل قول الله سبحانه وتعالى الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. يقى ابن مسعود رضي الله عنه متى هو الآية شق ذلك على الصحابة. أميسرين الآية يتهود ذيس ولم يلبسوا إيمانهم بظلم. فسق الصحابة ننس يا رسول الله ماذا شان يجن الزين ويجيب الظلم سواء الظلم يخفنس بارتكاب المعاصي وسواء الظلم غيره من الناس ماذا شان يجن ويجيب الظلم. فإن النبي صلى الله عليه وسلم ليس ذاك وجبوا مش تفهم كني الظلم وإنما المقصود الشرك بالله سبحانه وتعالى. فالمقصود قول الله عز وجل ولم يلبسوا إيمانهم بظلم المقصود زيس الشرك بالله سبحانه وتعالى. ثم قال ثم إن النبي صلى الله عليه وسلم ألم تسمعوا ما قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم متفق عليه. وكذلك يقارن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم أي الذنب أعظم عند الله. يقول صحابي الجليل ابن مسعود استقصيغ النبي صلى الله عليه وسلم ذاني تنستفاد الحرص يتغاث مع الصحابة رضي الله عنهم. شوف ماش تقسان النبي صلى الله عليه وسلم إن سنيرت يا رسول الله أي الذنب أعظم من المعصية إجت حتى تصغى صدار رب العالمين. فقال النبي صلى الله عليه وسلم أن تجعل لله ندا وهو خلقك متفق عليه. إن النبي صلى الله عليه وسلم أخطر الظلم أخطر المعصية من يقصحن غاصد ربي أكيس قذاش ريش دي العبادة الناس انت يخرقيش لأن السند وش يخرقن هو الله عز وجل وش يرزقن صدار رب العالمين وش يتشن النعم وش يكشن الصحة وش يكشن العافية هو الله عز وجل. رغم ذلك تقذ كيساش ريش تقذاش ريش قال ربي سبحانه وتعالى فذو الذنب يقصحن غاصد ربي سبحانه وتعالى. وكذلك معاشر الإخوة من الأمور التي تبين خطر الشرك زير حوايج إذا غيس بيانا أن الشرك كيقص حطاس أن إبراهيم عليه السلام خافه على نفسه. إبراهيم عليه السلام أبو الأنبياء وإمام الحنفاء يقول خيخ الناس ويقول خذ ذرية الناس ذي عبادة الأصنام. وإبراهيم عليه السلام انت سفوس نسيازين الأصنام وانت يتبرأن ذي القوم الناس أمي واستبع انشاء أمي وعبود انشاء ومن شاء بالله سبحانه وتعالى. يقال الله عز وجل عن إبراهيم واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. إبراهيم عليه السلام يقول خيخ الناس ذي الذرية الناس من عبادة الأصنام. ويقول الله سبحانه وتعالى أيضا قد كان لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده. يقول إبراهيم التيمي رحمه الله ومن يأمن البلاء بعد إبراهيم. يقارش مدام إبراهيم عليه السلام إمام الأنبياء وسيد الحنفاء عليه الصلاة والسلام مريق خيخ فنزي الشرك ينشين من غنقذ ينشين قم من باب أولى نشين. وكذلك
ميدان غيسبيان الخطر الشرك أن يعقوب عليه السلام أيضا يقول خطاوان سميتو الموت يقول خطاوان نسخ مي غيمث أذبعدني التوحيد أذوق عندي الشرك بالله سبحانه وتعالى. يقول الله سبحانه وتعالى في القرآن: أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. وزي الأمر أيضا إذا غيسبيا معاشر الإخوة الخطورة الشرك، وأن الشرك الأمر نفقيق حتى صلى الله عز وجل أن الله لا يغفر لمن مات على الشرك. زي الأمور إذا غيسبيا أن الشرك يقص حتى صلى الله عز وجل أنه النخس غيمثن والني غيمثن يديك الشرك أكسد رب العالمين والني واضح يغفاش الذنوب الناس والني تيري الحياة نسغون قاذي في مسيا. يقال الله عز وجل: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. مرات قلشان الكبيرة من كبائر الذنوب الله عز وجل يوم القيامة إما يعذب ثم تفقد الجنة وإما يسامح. أما الشرك بالله مرات قل الشرك أكسد ربي واش يسمح شا يتيري الحياة نعوذ بالله ذي مسيا. ويقال الله عز وجل أيضا في القرآن: إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. قولني غياكحن غصدار بيتك الشرك قولني حرم خصدار بالجنة أتيري الحياة عياذا بالله ذي مسيا. ويقال الله عز وجل أيضا: إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها. وني غيموت الشرك قوادي تفضيه مسيا بلذي سيقيم خالدين فيها. وعن جابر ابن عبد الله رضي الله عنهما قال: أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم رجل فقال: يا رسول الله ما الموجبتان؟ يقال صحابي الجليل رضي الله عنه يقارش يزديش ثارس غنى بالنغ صلى الله عليه وسلم يسقسات إن اسم الموجبتان غزاف يا أيها الإخوة الكرام غزاف الحرص من الصحابة رضي الله عنهم غزام اشتف نسقسان النبي صلى الله عليه وسلم. فقال هذا الرجل: ما الموجبتان؟ يتسقسان النبي صلى الله عليه وسلم من العمل الذي يوجب الجنة ومن العمل الذي يوجب النار. يعني من العمل مريقة الإنسان الذي يطغى الجنة ومن العمل مريقة الإنسان الذي يطغى نسي عياذا بالله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من مات لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة. يقارش نفس الموجبة العمل يشي توجب نتيجة تطغى الجنة هو مرث موذذ التوحيد مرث موذذ وتقد شيء يشريش أكسد رب العالمين. ومن مات يشرك بالله شيئا دخل النار. غزات شيئا قصد نكرة مش ما يقى العمل قديس الشرك الله عز وجل ثم وذخت واتوه بالقبر غاف مثل قال مصير النشغى النار عياذا بالله من ذلك. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من مات يشرك بالله شيئا دخل النار. يقال النبي صلى الله عليه وسلم وني غيمثن يتق الشرك أقل الله عز وجل يتق شريج دي العبادة أقل بي سبحانه وتعالى قوانيتا عياذا بالله دي حغاث مسيم. مزير حواج أيضا أيها الإخوة الكرام إذا غيس بيانا الخطورة الشرك إذا غيس بيانا أن الشرك يقصح الطاس قصد رب العالمين أنه محبط للأعمال. أن الشرك والنيت غيقن يتعريس الأعمال أخمي ويقي والو مرثاك حل قصد ربي توتقذ الشرك توتقذ شريش دي العبادة نشك صد ربي سواء تزمد سواء تصدقت سواء تشت الزكاة سواء تزمد سواء تحجد سواء تزجد الدكوار رخمي واكيش نحشت الله. يقال الله عز وجل غزاة القرآن الله عز وجل يتحذى الأنبياء زي الوقوع ذي الشرك قنشن من باب أولى. يقال الله سبحانه وتعالى: ولو أشركوا يعني الأنبياء لأن الآية تزدي سياق الأنبياء ولو أشركوا مرقن الشرك لحبط عنهم ما كانوا يعملون. مر العمل سن يدكوا رخمي واقين إجنر حشت الله. ويقال الله سبحانه وتعالى النبي صلى الله عليه وسلم: ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. يقال الله سبحانه وتعالى النبي محمد صلى الله عليه وسلم قد خبار يخشك وخبار الأنبياء قبل النش قام رفقت الشرك قام تكتش العمل نمارة قد دكور واكش العمل لا والتيرف عياذا بالله من الخاسرين.
لأن الناو النغا يمثل الشرك قد يحقى جهنم قد ونيز الخسران الحقيقي. الخسارة الحقيقية هو خمياطاك خلاص رب العالمين والتفذو الأعمال تفذي الله تمسي قبرنش. نسأل الله السلامة والعافية. ويقال الله عز وجل أيضا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. ونغا يقحن خل الكفر بالله ونغا يقحن الشرك إتا في الأعمال نتغي قذي الدنيا أمشو تعججت والو وسكنت والو. وكذلك عائشة رضي الله عنها قالت لرسول الله يا رسول الله ابن جدعان كان في الجاهلية يصل الرحم ويطعم المسكين. عائشة رضي الله عنها اتسقس النبي صلى الله عليه وسلم خجن ثارس تغدي الجاهلية ويمنشز النبي صلى الله عليه وسلم فكان يصل الرحم تغي يتقايتها الأقارب الناس يفقد ويتجنس يتق الزيارات ويتجنس ويطعم المسكين تغي يستشيب بوبريثن تغي يتفكاك بوبريثن. فهل ذاك نافعه؟ الناس يا رسول الله قال الأعمال تصبحانين فيوم القيامة مثل فعنتني غلا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا ينفعه. قال أعمالني مروة نفعن شيء يوم القيامة. ثم النبي صلى الله عليه وسلم يسبين السبب يسبين من السبب أنه خل أعمالني صالحة يقدمه في الدنيا ونفعن يوم القيامة. إن النبي صلى الله عليه وسلم قال إنه لم يقل يوما رب اغفر لي خطيئتي يوم الدين. قال ابن جدعان وإني أريدجنها اللهم اغفر لي خطيئتي يعني أريدجنها ويوم زي صدار رب العالمين. فوني يكحن الله عز وجل يتقي الشرك الله سبحانه وتعالى قال أعمل أخمي ويقيشة أخمي تغي يتكافز الدنيا فقط. لذلك معاشر الإخوة يخسن نقول خيخ في النغ أنقذ خوي الجنة أنقذ خل عائلة النغ الجيران زي الشرك بالله سبحانه وتعالى. انظروا يا رعاكم الله إجن القول قال في جنز الأئمة التابعين قانس ابن أبي مليكة قال رحمه الله أدركت 30 من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم كلهم يخاف النفاق على نفسه. ونتجن زقيو ذاني حاضن الصحابة رضي الله عنهم زقيو ذاني عيشن أجيم ذكرنا النبي صلى الله عليه وسلم يقارش دركغ حاض 30 النوذان زي الصحابة النبي صلى الله عليه وسلم وما ريتسن تغد تقذن النفاق خيخ فنسن تغد تقذن أذوق عند النفاق. وكذلك عمر رضي الله عنه الفاروق أمير المؤمنين والنين يبشر النبي صلى الله عليه وسلم في الجنة يبشر ربي سبحانه وتعالى أنه يدخل الجنة. يجمار يموتي جنواريز ثم يزرع حذيفة بن اليمن وخسي الزوجة وتغى حذيفة رضي الله عنه صاحب سر رسول الله صلى الله عليه وسلم تغي خبارت سيسمون بعض المنافقين إني غيمثنخ النفاق. فميزر يا عمر رضي الله عنه يزرب لحذيفة ويزدد شخوة يزني فيشك عمر رضي الله عنه يروح غاز إنس هل من القوم هو إنس تتعرسا مزقو ذان إذا شي سمى النبي صلى الله عليه وسلم فقال نعم إنس واه قد زي المنافقين إذا يسمى النبي صلى الله عليه وسلم. فقال له عمر انظروا إلى أمير المؤمنين الفاروق يقول خيخ في الناس فقال بالله أنا منهم. إنس بالله عليك منش زقوذان يسمى النبي صلى الله عليه وسلم ذي المنافقين رغم أن عمر يبشرت النبي صلى الله عليه وسلم أنه أذيت في الجنة. فقال حذيفة رضي الله عنه لا ولن أخبر أحدا بعدك لقشك وتجيبوا زقوذان إذا إن النبي صلى الله عليه وسلم قد مثن خالنفاق. وزي الأمور أيضا معاشر الإخوة إذا غيس بينا الخطر الشرك إذا غيس بينا أنه نتقنا شريش ربي ذي العبادة قون الأمر خطير أن النبي صلى الله عليه وسلم يبيننا أن الشرك من أكبر الكبائر. الشرك ذو النذن فمقرن الطاس غير ربي سبحانه وتعالى. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال اجتنبوا 7 الموبقات. النبي صلى الله عليه وسلم إنسني الصحابة والكلامين كذلك الأمة محمد صلى الله عليه وسلم مرة فإنسن اجتنبوا 7 الموبقات بعد 7 الموبقات. والموبقات يعني المهلكات إني غيهلكن يوذان سواء دي الدنيا وسواء دي الآخرة. 7 حوايج الناس النبي صلى الله عليه وسلم بعد مخسنت. فقالوا يا رسول الله وما هن مادام ثنينا القدين 7 حوايج هل كنت بنادم سواء هل كنت في الدنيا وهل كنت يوم القيامة فمن عنانت. فبدأ النبي صلى الله عليه وسلم فقال
الشرك بالله والسحر. ثم يذكر الأمور فثم قرن يبدأ النبي صلى الله عليه وسلم هو الشرك بالله سبحانه وتعالى. ولعلي أذكر بعض صور الشرك إن شاء الله. نختم الكلمة يا بعض الأعمال أنه مريق بنادم يترق يوقع الشرك بالله سبحانه وتعالى. أولا الحلف بغير الله. المسألة مزوارة وني ويجي جنش الصدار به وني قيق الشرك بالله سبحانه وتعالى. إجمر بن عمر الصحابي الجليل سمع رجلا يقول لا والكعبة. الصحابية يسريجن يتجدس الكعبة شي نحن سراني وذا نخو يجني قارش أحقر الله ثمزيدة أحقر الله مكة أحق النعمة أحق رزقا أحقر الله إما ونتمارا ذي الشرك بالله سبحانه وتعالى. فابن عمر يسري وايا زينا لا والكعبة يسجد سر الكعبة المشرفة. فقال ابن عمر رضي الله عنه إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من حلف بغير الله فقد كفر أو أشرك. إنس ابن عمر سبد وججشت الكعبة قد سرغ النبي صلى الله عليه وسلم يقى قوني غيججن سنحش غير الله عز وجل قوني يوقع ذي الشرك بالله سبحانه وتعالى. ويقول عبد الله ابن مسعود رضي الله عنه لأن أحلف بالله كاذبا أحب إلي من أن أحلف بغير الله صادقا. يقى ابن مسعود رضي الله عنه أتججغ الصدار بالعالمين وخنش تخارق قحسن غاري زي ما رججغ الصدار بي وخا إقامة رججغ الصدار بي تخارق أحب إلي أحسن غاري نش زي ما رججغ بغير الله شنحش النغني ولو نش صادق. ذنيت ابن مسعود رضي الله عنه وجوي قارن قال كذب حلال أتخارق حلال. وإنما إسفارق نغجا الشرك بالله قرشق الشرك قيقص حطاس وخارق ذو المعصية الله عز وجل لكن أقل من الشرك بالله سبحانه وتعالى. وذي الأعمال أيضا معاشر الإخوة إجا أنه الإنسان مريق ذنت أنه يقع ذي الشرك بالله عياذا بالله من ذلك الذبح لغير الله والني غارصا وجبوا يصدار بالله ويصدار به سبحانه وتعالى. يقال الله عز وجل في القرآن قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له. يعني الزجثين ذو التغاصيث النغارصر ذو الحياة مرة ذو الأعمال مرة مارك سبيرين لله سبحانه وتعالى. لكن للأسف الشديد مازال عاد نتوارى يوذان تحن غاي مضران غارصن دين الذبائح تحن غا الأضرحة تحن غاي صحان طمان تنضغاسني الجنون وانت في يوذان التصني يوذان تصدقني صحان تمننزك صحان وتح غارصن الذبائح الجن. نسأل الله السلامة والعافية. فوني غايحن غاشو منظر نغاشن مرابضين ومقاني مرابضين نغاشن الزوجت نغاشن الجنون ثم يغاشن الذبيحة ونتقيق الشرك بالله سبحانه وتعالى. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لعن الله من ذبح لغير الله لعن الله من لعن والديه لعن الله من آوى محدثا لعن الله من غير منار الأرض. أخرجه مسلم في الصحيح. ذني تياب عن يوذان أب عن الأصناف نيوذان أب عن ماركف نيوذان يرعني ثنار ربي سبحانه وتعالى. ذني النبي صلى الله عليه وسلم يسبيا غاب عن يوذان يلعني انصدار بما معنى اللعن يسبع ذي انصدار ربي قارح مثل سن. فأول الأصناف ماركة مزواروت يسبع انصدار ربي قارح مثل الناس من ذبح لغير الله والني غي غاصن سواء الجنون سواء مرابضا سواء غي مضران ويغاصي صدار بالعالمين يروح يغاصني مضراني فواني تقيت بعديث صدار بالعالمين زيار رحمة الناس. وغزاة النبي صلى الله عليه وسلم يبدأ الأهم يبدأ الشرك بالله زي حذاذا مزوى لعن الله من ذبح لغير الله. ثم قال لعن الله من لعن والديه واني غير عن الوالد الناس غير عن ربي سبحانه وتعالى. ولعن الله من آوى محدثا يرعن ربي سبحانه وتعالى واني غينصان أهل البدع واني غينصان أهل المعاصي قينينا إلعنيثا الله عز وجل. وكذلك لعن الله من غير منار الأرض إلعن ربي سبحانه وتعالى واني ضيس نغاشان تماثا قوجان الصفاق غادي يسر حدود أذي سبعد شوية حدود النية أذي سبعد أثني سبيد درمشان إنسان
فوانت باش دي الشرح والجنة قوانيتا إرعني الله سبحانه وتعالى. ومن الأعمال أيضا معاشر الإخوة التي هي من الشرك بالله سبحانه وتعالى تعليق التمائم. انت فطاسني وذال مازال عتعلقني ثار ونسن نغيشو مهروش غاس نرحروز سواء ذكيري سواء نقفوس سواء ذقضى مروانيتا زي الشرك بالله سبحانه وتعالى. قانش قرحروز قيم مسكن فنا مهروش نغس بعاد الجنون نغس بعاد نطي الطوين. فمعاشر الإخوة واني تقنس الفعل واني تقيتك الشرك بالله سبحانه وتعالى. يقال النبي صلى الله عليه وسلم من تعلق تميمة فقد أشرك. واني غيعلق نشان حلوز سواء نخشو مهروش نخشو حنجارة مزيان نتفطس نيوذان تعلق في جرار طموبين خذو فرينسن نتعلق في شضشت نشان دبة في خطوة متدات باش نتسبع الطاوين نيوذان. قوانين الشرك بالله سبحانه وتعالى. بالله عليكم تجارة النسيمان تنس مروات قديشان وزاد مروات تطفشان السرك سيما تنسى تفوضى وازمات تحطيخ في النس ماش غاتقد تسبع الطاوين نيوذان فيش تشتني يتعلق دي طواف متدات باش تسبع الطاوين نيوذان مروات تقزيد دي مسمع مروات تطيف دي نسيان مسمع سيما تنسى وازمات تحطيخ في النس ماش غاتقد تفدات زي في الطاوين نيوذان. وعن عمران بن حسين رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى رجلا في يده حلقة من صفر. إقاو صحابية قال النبي صلى الله عليه وسلم إزرج نوايد إيقاش تمقيات كفوس تمقيات كفوس ننحاس. شي تقصد النبي صلى الله عليه وسلم وللأسف الشديد انت في وذن عاد نهارا تقنتي مقياسين النحاس خميس تقصيد ما يميثا يقارش قاسقن فزيبوس الجوم قشتني تتوقع ذي رعاز النبي صلى الله عليه وسلم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم ما هذه الحلقة؟ قال من الواهنة. إنس ما يمير قد تمقياس كفوس تمقياس النحاس إنس قد يخت زيجيج نهرش قانس الواهنة يتيري رهراش يتيري كفوس يصفض عفوس نبنادم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم انزعها كسي ترخو ذابريد كسي مقياس نزكفوس النش. ثم يسبينس النبي صلى الله عليه وسلم السبب. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فإنها لا تزيدك إلا وهنا. قدم قياس النيغ واش تاني إلا الهراج واش تاني إلا الضرر يخفنش لأن قول الشرك بالله سبحانه وتعالى. فإنك لو مت وهي عليك ما أفلحت أبدا. قمر عليك ثموثذ أقطاج كفوسني يعني قد تقس الشرك زي صدار ربي سبحانه وتعالى قعم ما ستبحث بل أتريد زي الخاسرين. ولعلي أكتفي بهذا القدر وإن شاء الله الوصايا ذو النصائح قمن إن شاء الله ذي الدروس المقبلة بإذن الله سبحانه وتعالى. اللهم إنا نسألك العلم النافع والعمل الصالح. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك ونحن نعلم ونستغفرك لما لا نعلم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.